السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. بالنسبه للناس اللي عزيز عليهم الديكور وعزيز عليهم الماكله، اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الجديد ديال ميزون دو موند اللي مشرى يتنزه. غادي نوريكم كاع الجديد عندهم ديال لي موبل والديكور وكل شيء. غنحاول نصور لكم شويه بشويه، غتشوفوا كاينين كراسه زوينين، كاينين طبيلات، كاينين ديكورات غزالين. فما غنطولش عليكم بالهضره، غنخليكم تشوفوا هادشي اللي شاركت معكم من ميزون دو موند. وفي نفس الوقت من ورا ميزون دو موند غنشارك معكم لي بات بالسومو كيجيو غزالين غزالين. اللي ما مهتمش بالديكور وبالطبيلات وهذا الشيء ينتقل للنيشان في النص ديال الفيديو. جوبونس غادي يكون البدايه ديال الفيديو ديال لي بات بالنسبه للناس اللي بغاو لي بات بالسومو. ونخليكم ونقول لكم فرجه ممتعه.
يلا هون نبداو لي بات ديالنا ديال السومو. اليوم غنشارك معكم واحد لي بات اللي ساهلين كيداروا في الدار، ساهلين وغادي كيطلعوا بحال ديال لي ريستورون لي سبيسيال، يعني كيديروا لي بات ايطاليان بالسومو، راه كيطلعوا واعرين. المهم هنا من بعد ما درت بصيله كيف ما كتشوفوا، درتها يمانسي بحال هكا، درت فوقها شويه د الملحه وشويه د البزار وزيت العود وخليتها حتى تشحر مزيان كيف ما غتشوفوا معايا. غنبقى نشحرها حتى تدبل مزيان. وبالنسبه على فكره هاد لاغوسيط هادي بالنسبه للناس اللي عندهم لا كريم فريش والسومون، يعني ضروري يكونوا عندك هاد جوج الحوايج باش ديري هاد لاغوسيط، سينو ما تقدريش ديريها. هنا درت البصله كيف ما قلت لكم، خليتها تذابت مزيان، زدتها لا كريم فريش، زدتها واحد جوج قريعات صغار، وزدتها القزبور وخليتها يعني فوق النار حتى اختارت، بقات غاديه كتنشف شويه حتى اختارت، ولات عندها لاصوص ثقيله. شفتوا كي كتكون كريمه ثقيله وكتجي واعره البنات، واعره من بين ما غادي تنشف ليا شويه بحال هكا كيف ما كتشوفوا. شفتوا كيفاش كتولي كيكون في هذيك الفقاعات بحال هكا، كعرفيها بلي راه وجدات. من بعد غادي نزيد لها الطروفه ديال السومو اللي سبق ليا وقطعتهم حتى هما طروفه صغار. هادو بالنسبه لهاد لاغوسيط اللي درت اليوم ديال جوج ديال الناس، كيف العاده اللي بغى يدير شي غوسيط يبقى يدوبلها على حسب شحال من واحد كاين في الدار. انا المهم حنا كاين غير جوج، درت شفتوا القياس اللي درت راه كان كافي لجوج ديال الناس. وهذاك السومو راه جا قياس. من بعد ملي كديريه ما خصوش يكون كتير، الا كان تاني بزاف غادي يشرب لكم بزاف لاصوص وغيولي تولي لاصوص ناشفه. ما خصش تكثروا السومو بزاف، غير شي طروفه ديال السومو. ومن بعد غادي نزيدها شويه ديال الفرomاج. بالنسبه للفرomاج كلها يدير اللي عنده، انا درت البارميزان، اللي عنده غير فرomاج غابي اي فرomاج ديروه، حتى اللي ما عندوش الفرomاج فماشي ضروري ديروه، غير هاد لا كريم هادي مع السومو راه كانت كافيه انها تجي لاصوص خاطره. شفتوا كيفاش جات خاطره يعني بلا فرomاج. واللي بغى لوغو ديال الفرomاج فيزيد الفرماج، اي نوع ديال الفرماج عندكم. حتى الا بغيتي تزيدي غير واحد الفرماجه ديال الكيري ولا ممكن تزيديها، بقيت تحركي حتى تذوب لك تما وغادي تجي غزاله. في نفس الوقت دابا غادي ندير لي بات يتسلقوا. اي نوع ديال لي بات عندكم ديروه، فما نشرطش عليكم لي بات لان كلوها واش من بات عنده. انا درتهم سلقتهم، دابا كنت كنسقطر فيهم من بين ما نعاود نسخن مزيان هاد لاصوص ديالي ديال البصله ولا كريم فريش والسومو. راه دغيا كتبرد، ملي كتبرد كتولي شويه عاقده كيف ما شفتوا. داكشي علاش عاودت شعلت عليها باش تسخن مزيان وفي نفس الوقت تطلق شويه، تولي شويه كريمه، باش ملي نخلطها مع لي بات تنسجم ليا مزيان، ما تكونش ما تعطينيش لي بات ناشفين. خصها تسخن مزيان كيف ما كتشوفوها، باش ما سخنات كتزيد ديك الكريمه شويه ترجع على طبيعتها. ولكن راه ما نقولش لكم راه كتجي معسله وكتجي واعره. اللي عندهم هاد جوج ديال المكونات في الدار يديرهم، ديال لا كريم فريش والسومو. واللي جرباتها ما تنساش ترجع لهذا الفيديو هذا وتخلي لي في شي كومونتير الراي ديالها في هذه الاكله هذه. غنقول لكم راه درتها كتلحس كتطلع واعره. شفتوا هنا زدت الفرماج. هذا الفرماج قلت لكم اما تزيدوه هكا في الخليط ولا حتى من بعد تزيدوه فوق لي بات. انا كنديروه هنا في الخليط ومن بعد غادي نزيدو فوق لي بات. المهم هي دوبتها مزيان، دوبتها زعما غير بلي سخنتها رجعت طلقات. ومن بعد غادي نخلطها مع لي بات. وإلا كنتي اول مره تشوفي هذا الفيديو ديالي ولا لاشين ديالي ما تنساوش يعني تابوناو عندي في لاشين وتدخلوا لي دي كومونتير. وما غاديش نبخل عليكم فيما كانت عندي هكا شي وصفه سريعه ولا شي وصفه اللي عارفاها غادي تعجبكم كيف العاده راه غادي نشاركها معكم. وما تنساوش ابوني لاشين، وكنقول لكم فرجه ممتعه ونتلاقاو ان شاء الله شي فيديو جديد. وخليكم مع تتمه هذا الفيديو حتى نقدمه في لي زاسيت. السلام عليكم.